في عندك طرفين مقهورين كتير من الشيء اللي عم يصير بسوريا، ومزعوجين انه شن النظام وهن قريبا حينقبعوا كمان. عندك جماعة قنديل الموجودين بسوريا، طبعا ما عدا اخواتنا الكرد الوطنيين اللي بدهم سوريا وحدة، جماعة قنديل الموجودين بسوريا واللي بأيدوهم، وجماعة بشار الأسد وفلولهم. يعني هو اثنين ما بدهم سوريا وحدة، وما بدهم يشوفوا سوريا طالعة ناحية المستقبل. طيب خلينا نحكي في هذا الملف بشكل كامل مع ملف السويد اليوم، خليكم معي. أول نقطة، تحياتنا لأهلنا بالسويدة واللي بيحاول يطب فتن بيننا وبينهم. على فكرة السويدة اللي عم بيحاول يصطاد بالمي العكر، السويدة عرب، جبل العرب، ها، ومتعودين دائما من السويدة صاحب مواقف. أهل السويدة تاريخهم معروف يا ابني، فهمت علي؟ لذلك نحن وأهل السويدة دائما أخوة ومحبة وكذا، ونحن مع في هلا مطالب عم بيطلبوها أهل السويدة، نحن مع، نحن ما ضد على فكرة. يعني في مطالب عم بيطلبوها من الحكومة الموجودة نحن معها، ما ضدها، مشان ما الناس تصيد في المي العكري. هاي نقطة. النقطة الثانية، أي شيء بيصير سوريين بيننا وبين بعضنا يا أخي، أي شيء بيصير بيصطادوه هيك هيك، ها فورا بيكمشوه. صارت حالة فردية يوم حرقوا الشجرة، كمان شو، شوفوا الإرهابيين وشوفوا، من كثرة الضغط صارت مشكلة بالساحل، شوفوا شوفوا شو عم يذبحوا الخلق، وبيجيبوا لك فيديوهات قديمة للإي وبيحطوها وشوفوا بده يحكموا سوريا. صارت هلا يعني الشباب والله ما بعرف ايش ليش مكبرينها. يعني اجى الحاجز، وصل لعند اول حاجه بالسويد، قالوا له انتم مالكم منسقين معنا يا اخي. صار هلا يعني اول راس سنه واطلاق وما اطلقنا، انتم مالكم منسقين معنا. تفكير، يعني تفكير اهلنا بالسويد صح. يعني هذا الرتل اذا فات في هالضجه هذا واجالك ناس تابعه ل ايادي خارجيه ضربت هذا الرتل علقت، انت مانك منسق معنا. اليوم انا سمعت من اهل بالسويدة ناس من قلبها، يعني حكوا لي شو عم يتداولوا بيناتهم، قال التوقيت غلط. يعني التوقيت انتم جيتوا بدون ما تنسقوا معنا، والتوقيت غلط. يعني انتم اذا دخلنا هذا الرتل بهاي الضجه، وعندنا نحن ناس كثير مسلحه، يعني منهم تعميل اهل السويدة ومنهم ناس نحن ما بنعرفها فلول النظام، فهمت علي الفكره؟ قال نحن مشان ما يصير في فتنه قلنا لهم الرتل من بعد اذنكم لفوا ورجعوا، وما في تنسيق. يعني انتم اخترتوا الوقت الغلط. بهاي النقطه نحن معهم، ونحن مع اهلنا بالسويد على الحلو والمره، نحن دمنا واحد، نحن دمنا واحد. يعني لا يمكن تفكروا انه اهل السويدة مثل بعض ناس بدهم تقسيم ولا بدهم يروحوا لفلان، لا، اهل السويدة اول كلمه بيقولوا لك نحن بدنا سوريا، سوريا موحده، مو بدهم فدرالي وبدهم كل مركزي ومن.